هذه منازلنا قبل عام 2000 رحنا، ولا أدري عقبنا من نزلها، أعرف أهلها اللي بنوها، وهالحين أعرف مبانيها ولا أعرف أهلها. الدار نفس الدار والناس ثانيين، نفس البيوت اللي نعرف وجبلها، ولا فيه دار إلا وأهلها محيلين، تنزل محل الناس ناس بدلها، وترجع وتخليها لناس جديدين، تسكن مساكنها وتعمل عملها، ولا به مداهيل تلم المحبين، اللي نعق فيها الغراب ودهلها. لو هنية اللي تعدون سالين، واللي يمر اطلالها ما شبالها، الدالهين اللي من الوجد خالين، ما هم بمثل تبدي الوجد أكلها. نبتي على الأطلال مثل الوراعين، اللي تهشم بلبتا من زعلها، على ربوع يوم راحة ومقفين، ما هم شاورنا على الوصل أجلها. كنا نحسبنا على البر ممدين، وثر النفوس يغرها طول أملها. دواهي الراحة ومن يدي عجلين، لسالين عنهم ولا قادر ألها. بديارهم بس تحلاهم العين، بين البيوت المرمسات ونخلها، ولا على الشبات بين العشاوين، في حلة يلقى الشباب من وصلها. ريف الضيوف اللي من البعد ضاوين، اللي على شوف المعازيب والها، ما هم من المطفلين المساكين، اللي تزم نفوسها من جهالها، واللي على زلات الأصحاب فاطنين، وخصامها متغافلها عن زلالها. وهذه هي الدنيا، وين السلاطين وين الملوك اللي تسيد ادوالها. تلبس لنا الدنيا في سلح للين، نغتر بالدنيا وتنزع إحلالها. هذا عملها بلواد من سنين، تحطهم في بطنها من سهلها. يدخل على الدنيا البنادم وبعدين يطلع من الدنيا مثل ما دخلها.